ABC est un triangle et I milieu du segment BC. On considère la translation T qui transforme B en A. Première question, construire le point J, image du point I par la translation T. Deuxième question, on considère le cercle C de centre I et passons par le point B. Déterminer le cercle C', image du cercle C par la translation T. Troisièmement, petit a, montrer que l'image de la demi-droite BC par la translation T est la demi-droite AG. Petit b, soit des images du point C par la translation T, montrer que D appartient au cercle C' et à la demi-droite AG. ABC est un triangle et I milieu du segment BC. نرسمو حنا واحد المثلث ABC ولنحدد منتصف القطعة BC. إذا I milieu de BC. إذا نديرو ان كود كوم كوا بأن I منتصف القطعة BC. On considère la translation T qui transforme B en A. لاحظوا جيدا qui transforme B en A. إذا غتكتب B هي الأول عاد A. إذا دو فيكتور BA. ها هو ها B ها A. قلنا إذا الطرف ديال l'extrémité du vecteur BA est le point A. إذا لا فلاش غديرها هنايا. Construire le point G image du point I par la translation T يعني أنشئ النقطة G صورة النقطة I بالإزاحة T يعني بالإزاحة ذات المتجهة BA. Le sens du vecteur BA c'est du bas vers le haut. راه النقطة A اللي هي l'extrémité راه كاينة الفوق. النقطة A هي هذه. إذا النقطة G اللي هي الصورة ديال النقطة I فين غادي تكون؟ غادي تكون الفوق ما غاديش تكون لتحت. غادي تشوفوا المنحى ديال المتجهة BA. المنحى ديال المتجهة BA لو سونس دو فيكتور BA راه من التحت للفوق. اذا الصوره ديال النقطه اي غادي تكون الفوق. اذا تكون هنايا بحيث اي جي ا بي متوازي الله. فوالا انشأنا النقطه جي صوره النقطه اي بالازاحه ذات المتجهه BA. On considère le cercle C de centre I et passons par le point B. نعتبر الدائرة C التي مركزها النقطة E وتمر من النقطة B. بمعنى المركز هيكون نقطة E. المركز ديال الدائرة النقطة E وغادي تمر لنا هاد الدائرة من النقطة B. إذا الشعاع لو غايون شنو هو؟ لو غايون ديال هاد الدائرة C هي القطعة BE. و BE راه كتساوي إيسي لأن إي منتصف على القطعة بي سي. إذا هاد الدائرة غادي تمر لينا من النقطة بي ومن النقطة سي كذلك. إذا نرسمو هاد الدائرة سي التي مركزها إي دو سونتر إي et qui passe par les deux points B et C. Déterminer C', image du cercle C par la translation T, ça veut dire de vecteur BA. إذا le vecteur BA هو هذا. قال لك حدد C' صورة الدائرة C بالإزاحة T يعني دو فيكتور BA. دائما لتحديد صورة دائرة شوفوا هذيك الدائرة. هذه الدائرة C دائرة C شنو هو المركز ديالها؟ هي النقطة E وكتمر لينا من نقطة B. إذا غادي تشوفوا الصورة ديال المركز ديال الدائرة C شنو هو؟ شنو هي الصورة ديال النقطة E بالإزاحة ذات المتجهة BA؟ راه هي النقطة G. L'image du point I par la translation qui transforme B en A est le point J. Le cercle C passe par le point B. شنو هو l'image du point B par la translation qui transforme B en A. Ça veut dire du vecteur BA. شنو هي الصورة ديال النقطة B بالإزاحة ذات المتجهة BA. راه هي نورمالمون النقطة A. إذا الصورة ديال الدائرة C هي واحد الدائرة اللي هي C' عرفوها بالسي بريم التي مركزها النقطة G وتمر من النقطة A. إذا فوالا l'image C', l'image du cercle C est le cercle C' de centre J et qui passe par le point A parce que le point A est l'image du point B par la translation qui transforme B en A. إذا بكل بساطة الدائرة C' مركزها النقطة G وتمر من
النقطة A. غادي نقولوا ليماج دي اي سونتر دي سيركل سي، غنقول صورة النقطة اي اللي هي مركز الدائرة سي بالازاحة تي، يعني بالازاحة ذات المتجهة ب ا اي لو بوين جي. لو سيركل سي عندنا الدائرة سي كحسب معطيات التمرين باس باغ لو بوين بي، كتمر من النقطة بي، وعندنا الصورة ديال النقطة بي بالازاحة ذات المتجهة ب ا، يعني ترانسلاسيون تي، هذه الازاحة ب ا هي النقطة ا. إذن صورة الدائرة C, ça veut dire l'image du cercle C est le cercle C' de centre J et qui passe par le point A. Alors l'image du cercle C par la translation T est le cercle C' de centre J، يعني دائرة صورة الدائرة C هي الدائرة C' التي مركزها J وتمر من النقطة A لأن A هي صورة النقطة B بالإزاحة ذات المتجهة ب A. Montrer que l'image de la demi-droite BC par la translation T est la demi-droite AG. قال لك بين أن صورة نصف المستقيم BC هو بالإزاحة T، يعني بالإزاحة التي تحول B إلى A، ça veut dire par la translation qui transforme B en A، هو نصف المستقيم AG. يعني نصف المستقيم AG إلا كملنا نصف المستقيم AG راه A كتكون ثابت. إذن شنو بغينا حنا مثلا هاد بي سي نصف المستقيم بي سي ها هو، شنو هي الصورة ديال النقطة بي بالإزاحة ذات المتجهة ب A؟ الصورة ديال النقطة بي بالإزاحة تي، راه الإزاحة تي راه هي الإزاحة التي تحول بي إلى A، هي النقطة A. جيد. راه عندنا سي، واش عارفين حنا الصورة ديال النقطة سي بالإزاحة ذات المتجهة ب A؟ لا ما نشأناش الصورة ديال النقطة سي، ما نشأناش، ولكن عارفين الصورة ديال النقطة إي. جيد. شنو هي الصورة ديال النقطة إي بالإزاحة ذات المتجهة ب A؟ هي النقطة جي. إذن شنو هي الصورة ديال نصف المستقيم بي إي؟ لاحظوا جيدا، هو نصف المستقيم أجي. الصورة ديال بي هي النقطة أ، إذن أ جي. جيد. ودابا لاحظوا غادي نستنتجوا هاد النقطة سي، حنا راه بغينا الصورة ديال النصف المستقيم بي سي، راه هاد النقطة سي راه كتنتمي للنصف المستقيم بي إي. إذن الصورة ديال النصف المستقيم بي سي هو هاد وهاد اجي. بكل بساطة غادي نستنتجوا، غادي نقولوا بأن صورة نصف المستقيم بي اي بالإزاحة تي هو نصف المستقيم اجي، وعندنا نقطة سي كتنتمي للنصف المستقيم بي اي، بمعنى أن الصورة ديال النصف المستقيم بي سي هو النصف المستقيم اجي بكل بساطة. L'image de B par la translation T est le point A. صورة النقطة B بالإزاحة T، يعني بالإزاحة التي تحول B إلى A، هي النقطة A. صورة النقطة E بالإزاحة T هي النقطة G. إذن صورة نصف المستقيم BE بالإزاحة T هو نصف المستقيم AG. Alors l'image de la demi-droite BE par la translation T est la demi-droite AG. On a le point C appartient à la demi-droite BC. عندنا النقطة C كتنتمي لا دومي دغوات بي اي، معذرة هنا نكتب بي اي. Alors l'image de la demi-droite BC par la translation T est la demi-droite AG. إذن صورة نصف المستقيم BC بالإزاحة ذات المتجهة ب A أو الإزاحة T هو نصف المستقيم AG. Soit D image du point C par la translation T montrer que D appartient au cercle C' et à la demi-droite AG. لتكن النقطة دي صورة النقطة سي بالإزاحة تي، بين أن دي كتنتمي للدائرة سي بريم وإلى النصف المستقيم أجي. إذا أولا نبدأ بإنشاء النقطة دي اللي هي صورة النقطة سي بالإزاحة التي تحول بي إلى أ، يعني ذات المتجهة ب أ. إذا النقطة دي فين غادي تكون؟ غتكون الفوق، لأن المنحى ديال المتجهة ب أ من التحت للفوق. إذا النقطة دي غتكون هنا الفوق. إذا فوالا، إذا بحيث المتجهة سي دي كتساوي المتجهة ب أ.
إذا فوالا النقطة دي اللي هي صورة النقطة سي بالإزاحة ذات المتجهة ب A. خصنا نبينو بأن دي كتنتمي لو سيركل سي بريم. دي هي صورة النقطة سي، دي est l'image du point C par la translation qui transforme B en A. هاد النقطة سي أصلا كتنتمي للدائرة سي. لأن علاش؟ لأن لو سيركل سي باس بار لي دو بوين بي اي سي. عندنا سي appartient au cercle C. L'image de C par la translation T هي النقطة D. وعندنا le cercle C' est l'image du cercle C par la translation qui transforme B en A. إذا الصورة ديال النقطة C غادي تنتمي لو سيركل سي بريم اللي هي الصورة ديال النقطة سي. شنو هي النقطة دي؟ إذا النقطة دي كتنتمي لو سيركل سي بريم. إذا نذكرو l'image du cercle C par la translation T et le cercle C'. صورة الدائرة C بالإزاحة T هي الدائرة C'. النقطة C كتنتمي للدائرة C. إذا وصورة النقطة C بالإزاحة T هي النقطة D. إذا النقطة دي كتنتمي للدائرة سي بريم اللي هي صورة الدائرة سي. نمروا للسؤال الثاني اللي هو مونطري كو دي ابارتيان على دومي دغوات اجي، يعني ان نبينوا بان النقطة دي كتنتمي للنصف المستقيم اجي. لاحظوا جيدا بينا في السؤال السابق ان صورة النصف المستقيم بي سي هو نصف المستقيم اجي. On a montré que l'image de la demi-droite BC est la demi-droite AG. إذا لاحظوا جيدا السي راه كتنتمي لا دومي دغوات بي سي. إذا الصورة ديال النقطة سي بالإزاحة تي هي واحد النقطة اللي ستنتمي للصورة ديال النصف المستقيم بي سي اللي هو نصف المستقيم أجي. إذا دي كتنتمي للنصف المستقيم أجي. إذا نذكروا أون سي أبارتي على دومي دغوات بي سي، وكنعرفوا أصلا صورة ليماج دو لا دومي دغوات بي سي اللي هي لا دومي دغوات أجي. Et l'image de la demi-droite BC est la demi-droite AG. Donc, le point D, l'image du point C par la translation T, et donc le point D appartient à la demi-droite AG.